104 كيلو متر بالساعة على هذا الشارع. تخيلوا يعني التايرات شايلين حمولة، التايرات هسه بدأت تنجعص، شفت تتفحن تنجعص. شنو؟ اوه، طصة قوية، الله يستر، الله يستر، الله يستر. السلام عليكم ورحمة الله أحباء المتابعين، أنا أخوكم فقر النور، رجعت لكم بمقطع جديد من لعبة يورو تراك. الحلقة المرتقبة شباب، الحلقة هاي كنت انتظرها صار لي تقريبا شهرين. اي شباب، ما بالغ لما نقول شهرين، كنت منتظر تحديث القائم، ويا رب يا رب تحديث بغداد ينزل عن قريب. فمناسبة هاي الحلقة بحضر لكم مفاجأة، المفاجأة اللي هي شاحنة عراقية بها شغلات عراقية، قطع عراقية. راح اراويكم هسه الشاحنة، يعني نقدر نعدل عليها تعديلات باللغة العربية. فهاي المفاجأة ان شاء الله هسه راح اراويكم اياها. نروح للجراج، اشتريت جراج بمدينة الرطبة. حاليا بالحلقة الأخيرة احنا كنا بالرطبة، راح نطلع من الرطبة إلى القائم، وأخيرا راح نروح للقائم والأول مرة، فأنا متحمس. بس قبل ما نطلع شباب حاب أقول لكم شيء، وهو وقفوا لي، خلينا نبلش، ثواني نضبط الشاحنة. اي، حاب أقول لكم شيء، قسما بالله شو أقول لكم، مشاهدات توصل 1000، اللايكات 650 700، هذا اذا دل على شيء. شلوني بالفصحى ترى خبل مو؟ اي، التسجيل تمام، الامور طيبه. اي، اذا دل على شيء يدل انه الانسان اذا عمل باخلاصه واجتهد وتعب على نفسه وعمل بحب، الله يوفقه والناس توقف وياه. فالحمد لله يعني واقفين وياي انت وقفه، والله العظيم لو اشكركم من هنا بعد مليون سنه ما اخلص على الوقفه اللي واقفيها انت وياي. المهم انا سعيد جدا، سعيد جدا سعيد. شكرا على كل واحد سوالي like، شكرا على كل واحد وقف وياي، شكرا على كل واحد سوالي comment. والله قريت كل تعليقاتكم، اسف ما اقدر ارد على كل التعليقات، وخصوصا انا عندي قناتين، فدائما و page ابث بي، تلقون الروابط بالوصف شباب، اكيد يعني بالوصف مال الفيديو. اي عفوا، فهذا الموضوع جاي يخليني اتالم، ما اقدر ارد على كل التعليقات، بس صدقوني قريت كل تعليقاتكم باهتمام بالغ بالغ، يعني بالغ جدا، لا والله مو. فاشكركم. على العموم راح نبلش بالمقطع، احنا بلشنا بالمقطع، شنو راح نبلش؟ طالعين احنا هسه حاليا للجراج مالتي، اراويكم الشاحنات الجديده اللي اشتريتها، وايضا نطلع للقائم. بوجهنا نقطة تفتيش، لازم نحترم القانون. شغل double، لا اسف اسف، شغل double اشارة. ها حجي، شغلنا double اشارة، نطلع. هاي نطلع، شو نسوي هسه؟ رايحين اللي قلت لكم للجراج، فخلونا نوصل هذا المقطع 1200 like. تخيلوا نقدر؟ اعتقد نقدر، مو؟ والله نقدر. ها، واترك لي comment، انا خصوصا جديد باللعبه، اقترح علي لعبه، وايضا تدري شنو؟ اترك لي معلومات اذا عندك معلومات باللعبه، لان انا محتاج هواي معلوماتكم، noob بعدني باللعبه، هستوني يعني بلشت ارتب بيها، ارتب بالشغلات، يعني فنحتاج نتطور. على العموم راح نودع الرطبه، هاي الرطبه الجميله. اي الرطبه نحتاج بنزين؟ لا والله ما نحتاج، هاي الاسكانيا ما تصرف بنزين، وخصوصا عفوا جينا من سوريا بيها بدون. اوه، طسه قويه، طسه كلش قويه، خصوصا جينا من سوريا وجوزين ما رابطين عليها حموله، فما صرفت هوايه بنزين، ما نعرف بعد. ثواني، شلون اشغل المري؟ المري ببالي شباب، اقتراح، تدرون شو نسوي؟ عفوا، ان نسوي حمولات special، هاي الحمولات الثقيله، تونكي ابو ال 50 متر، ما ادري 40 متر، وبالعراق. شو تقولون، شوارع العراق تتحمل لو لا؟ خصوصا شوارع العراق مثل ما جاي تشوفون كلش ضيقه ضيقه، مو حبيت هاي العباره، sorry sorry، يعني الشوارع ضيقه، ف نجرب نقدر ننجح ننقل حمولات عملاقه بالعراق لو لا؟ فهي فكره حلوه، مو صحيح؟ شغل double اشاره ونلوف. حلو، طالعين على الجراج، جراج اللي قدام. شوي نرصلها. هذا الشارع فارغ، ما اعتقد اكو شرطه او شيء يراقبونه، فراح يعني نتحرك براحتنا 80 كيلو متر بالساعه. طبعا هو هذا منا طريق القائم، يعني بوجهنا طالعين للقائم وايضا طالعين للجراج مالتي اللي اشتريته بالرطبه. هو اول جراج اشتريته تقريبا بالرطبه. والله كانها الساعة قويه، شوي نبطئ. حلو، اعتقد هذا الشارع الرئيسي طلعنا على بغداد بغداد. وقفوا لي، اي تمام، طالعين صحيح. هاي منها تركيا بالمستقبل اذا انفتح، اعتقد هيك قبل وعلى الموصل وتركيا هذا الشارع، بس مسدود. ان شاء الله بالمستقبل، ان شاء الله بالمستقبل هواي شغلات تتغير ان شاء الله، نأمل ذلك. والله الشوارع واقعية يعني الدرجة مرعبة، جاي تشوفون؟ فيعني اذا انت تحب الروقان، تحب الهدوء. لا، مو هذا الشارع، الثاني. هاي شنو هذا المكان؟ ما اعرف. تقدر تنزل اللعبة وتسمع موسيقى هادئة، سعد المحلي، هاي مطربين القدماء، مو صحيح؟ تيسير، هاي المطربة ما اعرف، احسك راح تسبني. الشاقة، لا تسمع تيسير، ما حد يسمعها ترى راح يحلوق بالصفر. لا والله مو اي انفتح. حلو، جراجي طبعا ينفتح، غير جراجي، تخيلوا جراجي ما ينفتح. نشوف التعديلات، انا متحمس للتعديلات مال الشاحنات. راح اشتري هسه الشاحنات العراقيه، راح نشتري الشاحنات العراقية القشمه. انا ببالي القشمه، تمشي ببالي فكرة جد ناقص طول. نطبق السيارة هنا. هذا الجراج الجميل، اراويكم جراجي. تمام، طبقنا السياره. خلينا نراويكم جراجي الجميل. هذا جراجي، شوفوا من هنا علم العراقي ببدايته، يعني حبا للعراق، اكيد احنا نحب العراق، فاول شيء نعتز به علم بلدنا. حطيت العلم العراقي وبعدين تدخل الجراج، وهاي الترتيبات يعني حلوة حلوه. هو اصلا العلم العراقي موجود، شنو حطيته؟ فنطفي الشاحنه، نروح نشتري سيارات. اول شاحنة اشتريها هاي، يصير عليها تعديلات كلش حلوه. اشتريها، احطها بهذا الجراج، مو بهذا الجراج، وادوس okay. لا، ها احط يلا تمام. وبعدين نشتري هاي الشاحنه، احطها بهذا الجراج. وهنا ما اعين سواق هسه، ما يحتاج اعين سواق، عندي فلوس، عندي فلوس، يعني ما انسان طاق مو مال. ايضا باعتبار هو بالعراق فكلهن عراقيات. صار عندي اسطول القشمات، كل الانواع هاي القشمات. فشو اسوي هسه؟ اجي هنا، شلون ابدل السياره؟ هاي المشكلة يا كبير. شو تقولون نبلش بهاي السياره؟ شباب، هاي السيارة اللي حاب اعدل عليها. طبعا ذيك ما اعرف ما ضبطت ويانا التعديلات، اعتقد الخلل من عندي. شوفوا التعديلات، هو الرحمن الرحيم، يعني تعديلات عربيه. عندك هاي ساقي عطاشه كربلاء، ولكن بالايراني لا مكتوبه، يعني بالطريقة الايرانيه، فكلش حلوة هاي. هاي بمحرم تفيدني، اجواء محرم، يعني هيك شيء هاي اللي نستخدمها بالعراق. نجي على اللون، انا ما اريد انه اسوي عليها تعديلات قويه. متحمس اعدل عليها بس مو التعديلات القويه. بس هي هاي نطلع بيها، ايش تقولون نطلع بيها؟ وين اللون البرتقالي؟ هذا اللون البرتقالي تقريبا، اي هذا اللون البرتقالي. نجي على القطع، نرجع على القطع، نشوف ايش نقدر نعدل بالله القطع. نجي القطعه، نشوف ان هاي القطعة ويا اللون صايرة حلوه، فاعتقد هاي القطعة ويا اللون راح ناخذها. ايش عندنا هنا؟ هنا حلو، اللي هي يعني كتابات وشي. تمام، ما نسوي عليها تعديلات مرة اوه wow كبيره. وهاي نجي set change واكو confirm. شنو set change؟ تمام، وين هاي؟ تمام، نشتريها، نعينها بجراج. اعتقد اعينها راح هنا بالعراق ايضا. تمام، هسه شلون اختار السيارة؟ مو هاي مصيبة. هاي السيارة شباب عدلنا عليها، ولكن اكو مشكلة، تدرون شنو هي؟ والله حلوه، متماشي ويا اجواء العراق. هسه اقول لكم شنو مشكلة هاي السياره. اذا تسمعون صوت المحرك ناصي، يعني كلش، اوه، راح ندعم، راح ندعم، او شبه معدوم، يعني صوت المحرك شبه معدوم، فهاي مشكلة بالسيارة، مع العلم السيارة كلش حلوة. او ها لازم احمل ملف الصوت وياها، فالظاهر شكلي اني ما محمل ملف الصوت مال السيارة، فاعتقد راح نرجع لسيارتنا ذيك ونكمل طريقنا للرطبة. بس على العموم كشفنا السيارة، السيارة كلش حلوة، فلذلك نرجع للجراج ناخذ سيارتنا المرسيدس نكمل بيها، لانه الصوت مع كثير الافس. انا اشيك الصوت، كتبوا لي، اللي عنده خبره خليه يكتب لي ليش الصوت، عندي مشكلة بالصوت، تمام، حتى نحلها. اي شباب، رجعنا للسكانيا. كان بودي اكمل بالشاحنات المرسيدس، ولكن مثل ما شفتوا اكو مشكلة بالصوت، او انا ما محمل ملف الصوت لان بعدني noob ما اعرف، فاعذروني. بدا الليل يجي، فلازم نروح للفندق ننام وناخذ حمولة وبوجهنا نطلع للقائم. خلاص، لازم نطلع للقائم واحنا شايلين حمولة، اعتقد افضل، مو صحيح؟ اي، واحنا شايلين حمولة. يا الله، بسم الله، نقول يا انا ليش مشغل الاشارة؟ انا طالع من جراج، يعني ما يحتاج هالتعقيد. لا والله، باعوا، من الانسان يفقد تركيزه، خصوصا الدوسة مال بنزين جوايه وجاي تزعجني. حلو، ما صاير ليل بعده، يعني مو كلش ليل، الساعة ما اعرف بيش هسه ولا. اوه، طشة قوية، بيمن طسيت؟ ما اعرف. طسة، اي طسة. تمام، نبطئ، نشغل اشارة. نلوف. وين الفندق صاير؟ المشكلة وين الفندق صاير؟ اكو فندق بالطريق؟ خلينا نشوف اكو فندق بالطريق لو لا. يمكن راح نخالف، نضرب الاشارة اذا طلعنا من اليسرى، والله ما ادري. يلا خلينا نعبر. هي هي، مو صحيح؟ خالفنا، بس يا رب الشرطة ما تلقفنا، يا رب الشرطة ما تلقفنا، لانه اذا لقفنا حبيبي، يا رب يا رب يا رب. لف لف. اوه، قلت هذا بالشاحنة جاي بسرعة راح يلوف، خفت والله. انا شو ازاني؟ والله غلط غلط، مفروض احترم القانون. يابا اعتذر من عندكم والله، خليني اشغل double اشارة. اعتذر والله العظيم شباب، لا حد يسوي هاي السوايا اللي سويتها اني، غلط، يعني تخالف القانون وتضرب الاشارة بهاي الطريقة. يا اشارة wrong side، يا ريت ضارب الاشارة هسه، لان هذا الشيء قد يؤدي بحياتك، بس هي لانه لعبة انا متساهل، ولكن بالحقيقة در بالك تسوي هذا الموضوع. تمام، فوت فوت حجي، فوت فوت فوت. يلا حلو والله، اكو منا مدخل. هاي وصلنا الفندق. نتأكد. اعطيني طريق. والله ما يطي، باعوه ما يطي، خبيث خبيث هذا. اين الفندق لننام؟ اعتقد الفندق صاير على اليسار. بنزين عندنا يكفينا. اي هاي هذا الفندق. تمام، نطفي المحرك، نطفي الاشارة، هاي هي. Enter. خلاص نمنا حتى نقعد الصبح. ومطر بالعراق، حلو. بس شلون اشغل ال double ال يمكن. حلو. اوه، الاجواء بال R. شلون اشغل الماسحات؟ حلو والله، اجواء العراق بالمطر اسطورية. تمام، هسه نطلع بوجهنا ان نحمل بضاعة، نحمل بضاعة. وين؟ مين؟ شلون؟ هسه راح نحمل بضاعة بوجهنا، اقرب شركة حتى نربح لنا كم فلس، مو صحيح؟ اقرب شركة للبضائع، اقرب شركة للبضائع، اعتقد هاي الشركة، هاي الشركة. تمام، حلو. بسم الله، الله يستر، الله يستر، الله يستر، الله يستر. والله فتنا بزودنا، امطار قوية، ما جاي اقدر اشوف معالم المدينة، بس شفناها الرطبة. كون هاي الامطار والضباب يقل لما نوصل القائم، لان اريد اشوف القائم والجو جميل وشارعي، فاهمين علي؟ زلقت الشاحنة، زلقت، ما اعرف اسوق واني بالمطر الاول مرة، فاكيد راح اواجه تحدي. تمام، رحم الله والديك، طيتني طريق، طاني طريق، رحم الله والديك. يا رب تقلل الامطار على ما نشيل بضاعتنا ونتوكل. بدا النهار يطلع، هسه حاليا الساعة 6:11، امطار كلش كثيفة. والله حلو المطر بالعراق ترى الشباب، اتذكر ايام المطر بالعراق، هيك ريحة المطر والاجواء اللي احنا نعيشها واحنا صغار، خصوصا ايام الطفولة بالعراق اللي عشتها مستحيل انساها، يعني ايام حلوة. اوه okay شباب، ما صار شيء، عادي تصير باحسن عوائل. بس بالمطر لاحظت انه السيارة ال brake مالتها يصير ثقيل، مو ثقيل مثل يعني شلون اقول لكم، تشطح نصيح له، ما اعرف، تتمزلق تتمزلق تتمزلق. فضربت والله brake قوي، بس ما لحقت ابد، ما لحقت. عندي damage بالسيارة 7%، بس عادي عادي، ماكو مشكلة يا مدير، نقدر نمشي براحتنا. رجعنا دخلنا ناخذ البضاعة ونطلع للقائم. حرك حرك، هاي حركوا. باع الشوارع واقعية لدرجة انه صوت المطر. أنا خايف من موضوع من نشيل بضاعة، من نشيل بضاعة كلش راح نتأذى، فاهمين علي؟ لأنه بالبضاعة باعوا الرؤية، what صارت معدومة. بالنسبة لي هذا تحدي، لأنه أنا noob، شلون راح أمشي بهيك رؤية معدومة؟ الأمطار جدا. أوه بعد الباص ما أقدر أشوف 5 مترات قدامي. لاي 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 لاي، يا ربي يا رباه. حلو، لقينا بضاعة طالعة للقائم، حلو. يعني بطريقنا همينا نستفاد فلوس وهمينا نطلع. خلاص ناخذ البضاعة. وين بكان البضاعة؟ هاي المشكلة. أمطار كثيفة يا شباب، شلون أوقف المطر؟ شلون أوقف المطر؟ المطر كلش قوي. وين ألقى البضاعة؟ ها ألقاها جوا بالمخزن. بس باعوا الواقعية، باعوا. يلا مطر خير، اللهم اجعله مطر خير على شعبنا بالعراق. طبعا ناس هم اكيد يعني، ف ما الحصو، هذا حصو مو حصو اعتقد. تمام، نعدل ال steering. فد noob اني باللعبة هاي، اقسم بالله اجلط. خلاص اول مرة راح اشيل بضاعة، فلازم اكون حذر، اكون حذر. افتح بلف 2 اعتقد هي المري، حتى باوع يمنه ويسره. حلو، اعتقد لازم اخذ زايد حتى شنو ما ادعمها للشاحنة. اي حلو، شغلين double اشارة حتى يعرفون اني noob. تلاقون ناس. wow، السيارة قامت بالقوة تجر نفسها، جاي تشوفون؟ قامت بالقوة تجر نفسها. حلو، فتح الباب، نطلع، نشغل، نطفي الدبل اشارة، نلف يسار والى القائم. واخيرا بعد عناء دام ل10,000 سنة طالعين الى القائم. بس باعوا الاجواء جدا مؤلمة، يعني الصراحة الحمولة شايلين ويانا، مفروض افتر زايد، افتر زايد. ليش؟ حتى شنو؟ الحمولة ما تروح من عندي، خصوصا القاع زلق، تعرفون طين ويا المطر يصير زلق بالعراق. شوف هسه هذا طين زلقه هنا. وداعا يا رطبة، اهلا وسهلا بك ايها القائم. نودع اهلنا وناسنا بالرطبة الجميلة وطالعين الى القائم باجواء ماطرة جدا. كنت اتمنى ماكو هيك اجواء حتى نستمتع بالشمس. والله بدأت تطلع الشمس ويا المطر. اي حلو حلو، بدا الضباب ينقشع، بدا الضباب ينقشع، جميل. نودع هاي السيطرة في الثمانية وهم 2000 مرة. قالوا يا عود اطلع اطلع، كلفتن ثمان، لا حجي. والله بعد المطر ما منقشع والناس طالعة بالمطر. شوف شوف هاي المرة وليش طبي جوا، طبي جاي يسوون تموتن على التخايم، مطر مو مطر، روح ودينها السوق. لا والله مو لا شاقة، ويا اكيد البنات جميلات ولطيفات وحلوات وعسولات وقماء. لا انا جاي اسحف ترى، لا والله مو يعني مو هيك، لا البنات حبابات والولد قمرون. قمرون شنو هاي؟ اوه والله شوية ثقيلة هاي الفرة. اوه لا لا لا، ماني افكر بالحمولة اللي ورا، الحمولة اللي ورا ثقيلة. الله الله، بس احس الشاحنة رزنة، بس يا هم طريقة حتى ما تعرض الحادث، لانه باعوا امشي على كيف وبروية. اعتقد بدا يروح، لا ما ادري والله، لازم المطر يروح يا جماعة الخير. اي بدا يروح المطر. اي هسه رحمة المطر قام يروح، فراح نكتشف طريق القائم بوضوح. الله الله الله، اي حلت هسه حلت. استدار على اليمين منا، خلينا نراويكم من نفرها، يعني شوف الاحتراف، باعوا الاحتراف، باعوا هذا احتراف ترى، يعني مو احسك ما مقتنع. ليش ما مقتنع بيه سايق؟ ترى والله استغفر الله، يعني حاول تقتنع يا اخويا. هسه شلون اطفي الماسحه؟ هاي طفينا الماسحه، لا اي هاي طفينا الماسحه وطالعين لهن بالقائم. جهزوا المواكيل اهل القائم، جيتكم جيتكم او اهل الرمادي، انت لازم تجهزون لك والله خانسين، لا تقولون لا مندي لا بطيخ لا اي شيء، كل شيء ماكو. والله اهل الرمادي زعلتوني، جايكم من العمارة. لا والله اهل الرمادي يوجبون الضيف، كفو اهل الرمادي، اهل كرم. طبعا كل العشائر والمحافظات العراقية، محافظات كرم، سوريا، الاردن، 145 كيلو متر. شكلنا راجعين، لا لا يا سوريا الاردن، طالعين على القائم، ايه طالعين على القائم. كل المحافظات العراقية توجب الضيف واهل كرم. شوفوا هاي الاجواء واقعية، يعني هاي التلال يعني موجودة بالعراق، هيك تلال صخرية اعتقد موجودة. يعني طريق القائم، جيناك يا قائم. اي اعتقد باعوا الشوارع مثل تدرون شنو صاير بيها؟ مثل المجكرته. مجكرته شنو هاي؟ مصطلح جديد، يعني مثل المخروبه مفطره. لا دورية مع الشرطة ما اريد ابعرها. اوه اوه خلينا نسوق عدل، دورية مع الشرطه، نسوق بدب، نبقى على ال line. هسه راح يجي بصفي يقول لي ها لك ليش هيك تسوي؟ قال الله خزنك مني ال steering، يقول لي زلك. ليش بيدك دهين؟ هسه هو يقول لك سايق شاحنة وبيدك دهين، يعني كنت شو تسوي بالشاحنه؟ اقول له مو المحرك كان مخروب، ف دهن ايدي لما صلحته. يعني زحمة تشرح، يعني تشرح للشرطة انت ليش دهن بالاستيرن صار، منين اجى الدهن؟ وانت سايق شاحنة وقاعد لك شهر بالشاحنه، يعني يصير عندك جفاف عاطفي، فتروح تصلح المحرك هوايه، فيديك تزيت. على العموم انتم سرسرية، راح يروح بالكم لبعيد، مو الكل طبعا، اكو بيكم كم واحد ملوتي، بس يقول يا فقر. يعني بس تفهموني غلط، ها فقر انت ايش تقصد؟ انت لا، ما اقصد، اكيد اكو واحد هيك دنغوصي، حتى مو سرسري، نقول عليه دنغوصي، يعني ظل شو اسمه. نشوف هاي القطعة ايش مكتوب. الوليد وطريبيل والرطبة، حلو تمام. طبعا الطريق ما ادري احسه طويل، طريق الرطبة. هسه باعوا، هاي هيمة، هاي هيمة، ماكو كل شيء، ماكو هيمة. جاي نمشي بسرعة 80 كيلو متر بالساعة، 82، وجاي نزداد وجاي نعبر جسورة. طبعا هواي يقولون اكو جسورة ذني الصغار بالعراق، هواية منهن، شنو فكرتهن؟ هذني الجسور الصغار ذني مال سيول، بالعراق هواي سيول، لان العراق منطقة منخفضة وبصفه ايران، ولو هو جاب ايران على الرمادي، بس بصورة عامة يعني الاردن، سوريا، مناطق مرتفعة اكثر من العراق، فشنو يصير؟ سيول. يعني ايران، هاي العراق منطقة سهل رسوبي، فهاي السيول كلها تجي على العراق فيصير انهر. هي هاي همين خير العراق لما يكون منطقة سهل رسوبي ومنخفض، ليش تتجمع بيه الانهار، وهمين الشر، السيول تاذي البيوت، اكو قرى تدمر، لانه هذا واجب شنو؟ هاي سيطرة طبعا، هذا واجب الحكومة بتامين حياة الناس، حلالهم. احنا ما عندنا تقريبا حكومه، يعني العراق يفتقر الحكومة قوية تخدم شعبه، فهاي المشكله، مع احترامنا طبعا للناس اللي تشتغل، اكيد اكو ناس تشتغل بالاخير عن قلب ورب، بس مع الاسف الشين يعمم والزين يخص. اي فهاي تصير الجسوره قليله هواي عندنا، وبالاضافة احنا العراق يعني باكثر من نهر، نهر دجله، الفرات، دياله، الزاب الاعلى، الزاب الاسفل، والخالص، يعني انهر هواية بالعراق، فتصير الجسوره همينه هواية صغيره، الجسوره فرعية، واكو الجسوره شنو الرئيسية اللي هي مال تربط بين المدن، بين نهر دجله والفرات. هاي الجسوره يعني ما اعرف هنا شكو مكان مال تصليح، اعتقد ها استراحة ومكان مال تصليح. بدينا هسه نخسر بنزين لانه شايلين حمولة ويانا. باعوا هذا الطريق شبه مخروب، طريق مخروب جدا. القائم ما بقى لنا شيء وندخل القائم. طبعا القائم تمنيت اشوف هاي الحلقة من زمان. بدأت المناظر تتغير. ندق له horn، حلو. هذا اكو معمل، ما اعرف معمل شنو ذاك، اعتقد هاي ينفتح بالمستقبل، ما ادري مفتوح هذا المعمل، الله اعلم. عندنا استداره قويه، جيد جدي. هاي الجسور هم موجودة بها بالعراق هواي على الطرق. راح نعبر ال 100 كيلو متر بالساعه، ما اعتقد نقدر وين حمولتنا؟ والله نقدر. وهذا الشارع what، 100 كيلو متر بالساعة على شارع ما اعرف شنو هذا. لو باعوا الستيرن يرجف، شنو هذا الشارع؟ ها قيد الصيانة، هذا مجقرشينه مقشرينه هيك شيء. 104 كيلو متر بالساعة على هذا الشارع، تخيلوا. يعني التايرات شايلين حمولة، التايرات هسه بدأت تنجعص، شو تتفحن تنجعص شنو. اوه طصة قوية، الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر. ايش سويت؟ نبقى الرص. والله الطريق طويل، ما كنت اتوقع طريق القائم هيك طويل. طويل شنو يعني؟ اقصد الطريق، طريق فهمتني؟ والله ما نفسك يمكن شباب. بعد طريق شارع. What the hell is going on here? Oh my God. حلو. اوه، اوه. حلو بنفس الوقت. هذا الشارع شنو هو؟ ما اعرف. اوه، لا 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 لا. أوه. شلون تدمرت الحمولة عندي. نطلع من هنا نقدر؟ اي والله نقدر. خلاص نطلع من هنا نكمل طريقنا. يعني هاي نهاية الاستهتار. استهترنا هواي كلش حيل فد نوب. لا والله مو هاي دمجت شاحنتنا. يعني هاي نهاية الاستهتار شباب. شوف هذا الشارع صاير هيجي متموج. لا والله مو حلو، بس حلو يعني متموج. شوفوا اللعبة كلش شادتني، كلش حبيتها. طسة قوية باعوا، فلازم ما امشي فوق 100 يعني، وانا شاحنة يعني حتى 60 ما اعبرها. هسه انا عابر 60. استهتار استهتر. باعوا هذا وين نزل نص شارع، لانه شنو اكو هنا صيانة، ما اعرف ما شنو الصيانة. الشوارع مخروبة الف الف، شنو الف؟ هي مخروبة، اي طسات هواي بيها الشوارع، احتمال مخروبة الشوارع صدق. وهذا شو محمل؟ محمل روس تريلات. ها شنو هاي صاير؟ والله ثاني ليش موقفين هذا الحكي؟ اعذرنا بس خلينا نشوف، خاف موقفينه هذا. What شو ذولي شكلهم ممسوخين. اوه لاقفين عنده مواد مريبة. باعوا جاي يصورون، والله جاي يصورون. ايش كاظين عندك ولك؟ والله الشرطة مركزة. اصبر حجي، اصبر حجي، جاي نشوف الشرطة شنو قضيتهم. سوينا ازدحام والله. يلا نحرك. سوينا ازدحام والله الشباب، ازدحام كبير. بوعو ارجع ارجع لك، ارجع عناد. ما حد يعبر يا قانون. انا صدق ايش علي ابن عالم؟ انا اللي واقف غلط ترى، انا اللي باعرها. اعتذر اعتذر. هاكم هاكم الطريق، هاكم الطريق، هاكم الطريق. اطلع اخوي اطلع، اسف والله اعتذر. انا اللي باعرها، انا مدي العالم واقول له لا تطلع من هنا، لا تخالف. هو غير انا مخالف. وصلنا وصلنا اعتقد، ايه وصلنا والله وصلنا. كفو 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 كفو. لاي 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 لاي. والله باعوا الخضار. معقول القائم خضراء؟ ما اريد ندخل، جاي نمشي بسرعة عالية تدرون. والله وصلنا. Oh my God. هاي مو القائم؟ اي والله القائم. تخبل. اوه حلوة. حلو حلو حلو. خلينا نمشي بأدب لأن دخلنا منطقة باوع. اوه اختي هذا شبيه سيارته عطلانة، انزل اساعده. خلينا نشوف والله هذا شبيه سيارته. ها حجي خيرك. شبيك؟ شبيك حجي؟ خطية متخبل. متخبل. باوع جاي يسوي بروحه، طبعا حقه على اللي جاي يشوفه من الضيم. اوه مزارع، اكو مزارع بالرطبه ما اعرف. يا رطبه بالقائم، مزارع دويريه ما اعرف والله. هاي دوائر، معقوله هاي الدوائر المزارع اللي سووها من المياه الجوفيه؟ صحيح صحيح سووها من المياه الجوفيه. نكمل طريقنا اعتقد. بدينا نسوي ازدحام؟ لا والله احنا على جانب الطريق، ما مسوين ازدحام، حبابين نمشي بأدب، نمشي بأدب. تمام، يعني حاج تعطينا مجال، رحم الله والديك. اعطينا مجال. عافية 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 ابطال عراقيين، واحد يعطي مجال. خطوط جوية العراقية، اعلان حلال افضل برعاية بنوعية من الطعام اربويان food، ما اعرف شنو هذا. العراق موجود لو لا ما اعرف، لان صار لي هواي مزار العراق. القائم discovered. نعم ايها السادة، نحن في مدينة القائم. هذا شنو مشروب العراق المفضل؟ كيك كل لا لا لا، كذب، ماكو هيك شيء. شباب اكتبوا لنا اسيا، والله اعرفها اسيا تصير. هذا همين خطيه متخبل، العالم متخبله، باع شو يسوي بروحه، الله لا يوفق الحكومة، يعني اذونا مو لا والله. وصلنا القائم، حلو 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 حلو. هاي شنو؟ سيارة عطلانة، اروح اساعده؟ والله وهذا شايل عربانة. what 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 what، عماله جاي يبنون هنا. شيري، جمعة مبارك. ديك ديك، والله حلوة. هذا عطلانة سيارة خطية. والله مهتمين بالتفاصيل بالرطبة. عمال هنا، هذا بالعربانة وين جاي يروح؟ ها يروح ويرجع خطية، يكربون عليه. حلو. باصات بعد هذول. اوه بالزحام صار وراي. عادي عادي، جاي نكتشف خويا، اعذرونا اعذرونا. شنو هذا البكان؟ Heat Heat الرمادي. oh my God، والله حلو، Heat الرمادي. تمام، نروح نرجع ندخل للرطبه. من الرطبة ندخلها؟ هاي، اي هاي. what، الرطبة ندخلها بجواز؟ تخيلوا. اعتذر حجي، بهذا ديك المستهتر. ولك ولك تنجعص راح. اوه حلو حلو. هذا اللي انا شايل هم الديك اختفى. what، هذا الديك ماسوني. وسنة وسنة يم السيطرة. ندفع فلوس. يلا عبرونا اخويا، اخويا عبرونا. هو انا شو محمل؟ ما اعرف شو محمل. ها محمل محرك مال الطاقة الخضراء. عرفت. هاي التوربيني، حمولة مال محرك التوربيني، ما اعرف ايش كابتن هو. هذا شنو هذا المكان؟ شركة، اعتقد شركة. حلو. يعني الرطبة تعتبر بيها مناطق شركات، بيها شغلات، بيها ترتيبات. ايش عندنا هنا؟ والله حلوة الرطبة، حلوة. قصدي القائم، يا القائم القائم. انا كلبت الرطبة الرطبة بس قد ما لعبت والله حلو هذا المكان. خلنا نوقف خلنا نوقف. هذا ينظف، وهاي الحاته واقفة، مو حاته ضايع براس 60 حط. خلينا نشوف هذا بيش كيلو طماطة عمو؟ والله شكله هذا غالي، والله شكلك غالي، هذا يبيع غالي مبين عليه. عفونا منه، خلينا نسال ذولي. تبيش الطماطم؟ والله هذا شكله زين، ارخص ارخص. اي والله كيلو ب10,000 دينار، شنو 10؟ والله هاي شقرة، اكو شقرات هيك بالعراق؟ ما اعرف، بس هذا مبين عليه زحفلها. هذا خطيه مجتهد بالتنظيف. لك عاش عاش. security امن وينظف. شوف رجال الامن كم هم عظماء. هاي شكلها عراقية، اي يعني شكلها نص عراقية، اي اظن عراقيات، اي شكلها عراقيات يعني. هذا شكله بصراوي. طبعا تحياتنا لنا للبصره، ان شاء الله يجي اليوم ونروح بيه للبصره ونستانس. باعوا هاي بكان يعني مثلث، ما اعرف شنو، بس هذا اي هذا عامل تنظيف. هاي الناس واقفة مستمتعه بالاجواء الجميلة في مدينة الرطبة. هذا جامع، اوه كبيرة، what كبيرة. تصدقون بنزيخانه، تقريبا البنزيخانه واقعيه. تصدقون؟ شنو تصدقون؟ يعني قابل جاي اكذب عليكم؟ احسها واقعيه. واخيرا نحن في الرطبه، الاجواء الجميله، عمال النظافة في كل مكان. سمنت، هاي شنو؟ هاي سمنت لو سنتافيا سوناتا؟ ما تدري شنو هو. بس الناس ليش على الشارع؟ ما يصير على الشارع يا اهل الخير. اوقفوا بالرصيف. اهل المحلات باع متجاوزين تجاوز، ليش التجاوز؟ ولو الناس تريد تعيش، الحكومة ما مأمنه فرص عمل، فاكيد راح يتجاوزون على الشارع، لان هذا اللي عنده اطفال، هذا اللي يريد يعيش ابنه، اللي عنده ولده بالكليه، بالمدرسه، بالروضه. يعني الحكومة لو موفرت لهم فرص عمل يتجاوز على الشارع؟ ما يتجاوز، بس الحكومة ما موفره. على العموم وصلنا الى نهاية وجهتنا ورحلتنا الجميله. استمتعتم اكيد وياي بالرحله، مو؟ اذا استمتعت سوي like، ادعمني، فعل جرس التنبيهات، يعني هاي الامور. بهذا خطيه جاي واقع البضاعة مالته اعتقد، ما اعرف والله. الله يعين الناس على همومها. وين اني؟ الو، اني وين؟ الله يعين الناس على همومها. اي والله جاي يجرد الاضرار خطيه، جاي يحسب. احسب خوي احسب. لا اله الا الله، هاي مصيبه. الله يعين، الله يعين. مهتمين بالرد بالقائم، مهتمين اهتمام اسطوري. بهذا ليش هذا الاستهتار والسرعة العاليه؟ يعني مع الاسف. هذا شنو الاعلان؟ ما اعرف ما شنو شو يقولون به، بس يعني يقول فقار دوصل للوجهه. هذا ديك بنص الطريق، ليش يا حيا؟ حتى الديوج، حتى الحيوانات عندنا بالعراق ما يتبعن القانون. ليش؟ ليش انت ديك؟ انت ديك ولك، ديك ولك، ليش؟ مو يعني هاي شو تسوي؟ وصلنا ان وجهتنا النهائية اخيرا وليس اخرا. ثواني، ها هي وصلنا تقريبا. enter، ندوس enter، نوقفها وقفه احترافية لان احنا محترفين. طبعا راح ابعرها بيكم وراح تضحكون علي، بس وين اروح اوقفها؟ وين اوقفها؟ ها هناك. يا الله، هنا هسه عندنا مشكلة بالدوران، لازم افرها كلش قوي الشاحنه. ها هي نجحنا بالدوران الاول. اوه والله سايق اني ترى بالفطرة. هسه الدوران الثاني. بس حجي يعني انتم تشوفون شاحنة رحمة ربكم هي مال السوالف، وانت قاعد زاحف ما تخاف على حياتك بس تسحف. شو وقت انا صاحب مثلك؟ خرب انه مصاحب اثنين هذا تمام مثلي. حجي لا تصفن بدنياك، خذ لك معلمه هم راتبي. وخر حجي، صدق كذي. يلا نبلش، بسم الله. يا الله والله هي صعبة الصراحة، بس أنا أقدر. هذا صعب اللي على الدنيا. أعتقد إيه هيك نقدر، إيه هيك، لا هيك، إيه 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 على إيه قدرنا، نزلنا البضاعة. كفو، excellent. الله الله الله، فلوس فلوس. وصلنا 57، level 57 بالقش. والله كفو، قدرنا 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 كل شيء نكمل. تمام. نرجع drive، نرجع drive، نحرر سيارتنا، نحرر سيارتنا. يلا عادي عادي، خلاص ندور فندق هسه بعد ما خلصنا. عادي عادي نشحط، ماكو مشكلة. اعتقد نطبق هنا ننام، ما ادري، بالي هنا ننام، ما عندي مشكلة ننام هنا. فشباب مثل ما شفتوا اكتشفنا الرطبة الجميلة. هاي الرطبة بيها شغلات اكتشافات، يعني بيها يعني ما طلعنا على كل الشوارع. اخ النهر. باع النهر، نهر دجله ونهر الفرات، ما اعرف، نهر الفرات، اعتقد هذا نهر الفرات بالرطبه. واقعية اللعبة الدرجه، والله متحمس للتحديثات الجايه، تخيلوا. فشباب، اتمنى استمتعتم ويانا. مثل ما تشوفون، هاي الرطبة وصلنا لها وللنهر وهاي الترتيبات الحلوه. اتمنى استمتعتم، كان غايتي امتعك بالمقطع، ان شاء الله وصلت هاي الرساله. اذا حبيت تسوي لي like سوي like، اذا حبيت تترك لي comment اترك لي comment، هذا الشيء راح يساعدني ويسعدني، بس في حاله اذا حبيت، احنا ما نجبر احد. اذا في حاله ما حبيت المقطع سوي لي dislike. انا اخوكم فقار النوري، bye شباب.